وكيفاش عشتها برسومك يعني شهرين ونص هذوكم يعني ولا 3 شهور اللي قعدنا فيهم افون يعني مود ريموت وكوفيد 19 وكونفينمون وخدمه افون كليونات داخلين بعضهم. هلو يا جماعة، اليوم معنا انفيتي صاحبي خويا وعشيري. وفيت الانفيتاسيون صارت في كونسرتاسيون هكا تري سامبل، عايز نحكيو كيف في اللغة متاع الثيرابي متاعنا يعني في قالب بعض. دونك علي عياتي عادي عمري ما عرفت ننطق تتفاصيل ديما يغلطوا في اللقب عادي سنين دونك افكتيفمون عليه وفات تعرفت عليه صافي قداش تو 4 سنين دونك تعرفت عليه في اونتروتيان ظاهر فوالا دونك افكتيفمون دونك عليه كان ومازال يخدم معايا ومازال باش نخدموا مع بعضنا. جو فولي تبوزي سيت كيستيون اللي بتاتر فما عباد تو نشوف في ظهر لي فما كومباني تاع ريكروتمون في كاس دي اون بو بروفيتي دونك فما شكون فما ديزاكاونت ديزاينرات دي كونسيبتور اوني لا عندنا jobs.ksd.digital جوست سامبل كليك فوالا نكلموكم ان شاء الله. بي دونك effectivement قلت يعني في كومباني نتاع ريكروتمون ودفوار قاعد نشوف يعني في بليزيور واحد سي في يجيو برشا عباد يسبوز يعني لا كيستيون على يعني احنا كيفاش نخدموا شنو نعملوا شنو هي العالم هذا وكيفاش بالضبط. وحبيت نسال يعني كيفاش انت كي دخلت يعني كيف كومون سايتي كيفاش حسيت من الانترتيان من الدخله دخلت في اللاك انت ظاهر دخلت انا تعديت معناها بالمراحل الكل اللي صارت في كنز دي من شطر فما بريود فاتتني كنت ماذا بيا كان خلطت عليها. دونك خلطت في كنز دي وقت اللي كنا في اللاك ان وقتها ديجا. دونك كيفاش صارت الحكايه من الاول فات كيما الناس الكل نلقى معناها دوموند بور ان اكونت. دونك بعثت ان سامبل ميل سامباتيك جاني تليفون بعدها لي 3 ولا 4 سوايع جو 7 متاع العشيه وقتها كلمتني هاجر ولا نتفكرها. دونك خديجه بلوتو سامحوني. دونك كلمتني قعدنا سيتي ما افيك نو بارتنير رهاش هاوس فوالا رهاش هاوس فوالا. دونك قعدنا نحكيو هاشير هاوس وبعديك ابتهال تعمل فيا. دونك خديجه دونك حكينا شويه عملنا لو بينج بونغ هكاك بين بعضنا وكل شيء. با فوالا بعد قالت لي اوكي سا مارش وتنعاود نرجع. دونك عاودت بعثت لي يعني ميل من بعد قالت لي مردي جو 10 9 تاع الصباح وقت باش نتقابل. مشيت لها قعدنا نحكيو كذا اكسيتيرا. هذه قبل ما تاخذ لنا احنا وقتها مازال ما نعرفش شكون باش نمشي معناها اسكو كان اس دي اسكو كذا. مي هذا بالكل راني عندي ديجا فكره ونعرف كيس كي سباس وقتها في كان اس دي. مي اون توكا وقتها كي مشيت وقابلتها حكينا قالت لي راه باش تقابل علي بوليده كان اس دي اكسيتيرا بون اوكي. وقتها انا ماشي ومزقلم وعامل كنت اتفكر انا وقتها كنت اتفكر. دونك مكبوس على الاخر. دونك هكا مشيت وقتها تقابلنا جيت بحذاك وقتها في البيرو تقابلنا طلعنا الفوق وقتها قعدنا نحكي. دونك ديسكوسيون كانت تري سامبل تاع شنو عملت شنو تحب اكسيتيرا. دونك حكينا معناها فريمون اليز على الاخر مانيش مخوف. لا لي كيسيون اللي حكينا فيهم معناها الحاجات اللي حكينا فيهم عاديين. ووقتها فات ما عادش يمكن انت تو ديتيكتي فيها حاجه يمكن وقتها ولا جو سي با. مي فات حكينا معناها بفاسون تري سامبل وكل شيء. وقلت لي فازي اوكي غدوه تجي الصباح. قلت لك انا 8 ولا 9 قلت لي ميساج اول نهار تجي 10 11 ما عرفت المشكل مرحبا بيك معناها فوالا. بون فما دي كيسيون اخرين نسولهم دونك فوالا واش باش نرجعوا عليهم. لا واش نرجعوا عليه تنجم ترجع راه مثلا كي انت ريتني مزقله ماك كل شيء قلت لي يا اخي تشرب انت قلت اوكي وي نشرب انا عادي. انت كنت من الاول خايف ممكن شويه من البروفيل ما تعرفنيش اكزاكتومون.
دونك فوالا من غدوه جيت بديت نخدم في كان اس دي. ما كنتش نعرف من الاول شنو هما لي كليون باش نخدم. هي توت فاسون يعني عليه تدخل يعني الحكايه اللي حكيت عن تريز انتريسونت بالنسبه لي انا، خاطر قاعد نحاول نتذكر شنو ما الاسئله اللي سالتهم من عليه وقت اللي جاي متزقلب برسمك يا عجل هاشتاج متزقلب. لا كنت تفكر واو ونذكر لي انا كنت معك صعيب داير انا دون لو سونس برشا دي بروفيل تخيلوني انا صعيب معاهم هما بالذات. اي سي با ليدي اون فيت مانيش صعيب، وفيت نحب العباد يخدموا معايا، وفيت نحبهم يتعلموا يكونوا ريسبونسابل. يعني داير هاي اللي تعلمتها من عندي انت وديما تحطها في الواحد نتاعك قبل ما تسالني اسك جوجل. يعني سي افكتيفمون خاطر اشاك فوا كي يعني يدخل واحد جديد وانت سوبوزي انت يعني كي واحد دخل باش يخدم، دونك نورمالمون يدو تدخل برودكتيف، نورمالمون جاي خاطر يعرف، خاطر جاوب اللي هو يعرف الحاجات هذوك. ما ينجمش يجي يسال كل دقيقه ودرجه على فازات هو سوبوزي يعرفهم ويسال فيا انا كيفاش نعملهم. سي جو تي ريكروتي ونحبك تدخل معنا في ليكيب وباش نقدموا مع بعضنا، سي كو جو في كونفيونس ديجا على باز ا تي شوا. دونك جو كومبرون اللي ساعات عباد تخاف، مي راهو لازمك تغلط باش تصلح. بعديك اذا تغلط 3 و 4 مرات نفس الغلطه وقتها فما مشكل. مي اني واي وقتها نذكر انا حسيت كي سيغتان مخ نزعم باش يشد عليه. اي تفكر وقتها فات انا من نهار الاول دخلت في مع وقت قلت لك ما نعرفش براتيكمون شكون باش نخدم عليه. داير نسلم على الديرار برشا اللي فات ما كنتش نعرف. اول نهار تف عليه عندك تاش هذه باش تعملها، وراه وقتها فات تفكر وقتها عن ريونيون دون 2 اور ولا 3 اور افير وقتها مع لي كليون اللي خدمت عليه اللي عملوا اريد فوالا. دونك خدمت اللي عملته، خدمت اللي كان مطلوب مني، حاولت نعطي حاجه نظيفه وصحيحه في الوقت. اي با فوالا من بعد بشويه دخلت وليت تعلمت بشويه معناها لوتي اللي نخدموا عليه كيف وليت نفهم زاد كيف لا بارتي غرافيك لا بارتي كونسيبسيون. معناها دخلت في المعنى هذيك. مي يعني الحاجه الامبورطونت انا حسب رايي يعني كوريجمون انا يعني انت من البروفيل اللي جاي افيك ان باك جراوند مازال ميم سي خدمت في بلاصه اخرى سور ديجيتال، مي البارتي نتاع الباك جراوند الكل تعلمتها خاطر تو فولي زاد تافي سيت باسيون وتلوج وتمشي تسال ومش جوست تقعد في كرسيك وتستنى في لي زانفورماسيون باش يجيو. بيان سور احنا معنا توا كان ناخذوا في الخدمه نتاعنا اكزاكتومون ماكش باش تستنى حد باش يعطيك انفورماسيون. راهو معناها انا داير كيما انت قلت معناها ديما نكتب بليز اسك جوجل. دونك فرانشمون معناها اي حاجتك بها راك اليوم تنجم تلقاها سور جوجل يوتيوب اي ريزو اخر ولا اي حاجه. دونك سي سا معناها انا وقتها كي دخلت قعدت نتبع، قعدت نفهم، قعدت نسال، قعدت نمشي بحذا حمزه الفوق، نقعد بحذا لي حمزه هو عبد الله حمزه ولا عيطوا له حمزه. اي فوالا كرياتيف دايركتور نتاعنا فوالا. دونك قعدت معناها نسال نبربش نشوف شنو الحكايه هذيك، مثال غلطت نحاول المره الجايه باش ما نغلطش خاطر لازمني نتعلم منها اكسيتيرا. يبقى بشوي نلقى روحي فيت دخلت في المعمل، بديت نعرف نخدم، بديت نعرف نجيري، بديت نعرف بلوس نتذكر ثاني دخلت في بيريود صعيبه شويه وقتها تعدى بها لاجونس لا وقتها فيت السول مع حاجه اللي خلطت عليها سيكو وقتها استعملنا تنقيله. فوالا دونك انت جيت في التنقيله بالضبط. انا جيت في التنقيله بالضبط شهر بالضبط عملنا التنقيله فوالا. دونك كهو معناها خدمنا اول شهر عملنا وقتها انا لونسي جو ريد لا بروميير كومباني اللي خدمت عليها بروميير بويسون دافريل فوالا. حاجه حضرت في 24 اور ولا 48 اور سي رابيد سي على الاخر فوالا. وبيان سور العام هذاك كيف معناها خدمت على دوطخ كومباني مع الكليون تاعنا وقتها كسوا في اللونسمون تاع لي سويت، حاجات في السيت معناها حاجات في السيت لي تيماتيك نتاع رمضان حتى كشي لاخر العام زاد كيف توا يعني انت تحس في الاربع سنين هذوما اللي خدمين ليفوليسيون تاع لي كومباني اللي خدمت عليهم اصلا تحسهم اكثر ماشيين في الكرياتيفيتي ولا ماشيين اكثر في البرفورمانس ولا ني لا ني لوتر ولا كيفاش تحس تحس التوندونس اللي قاعده تمشي توا بالنسبه لي كومباني اللي خدمنا معنا اللي تعديت عليهم الكل ليفوليسيون سورتو يعني الحاجات اللي خدمناهم في 2016 2017 واليوم ايش قاعد يصير يعني كوفيد وبا كوفيد.
معناها لي كومباني اللي تخدمنا عليهم الكل قلت لك ان فيت سي فيهم برشا بارتي نتاع كرياتيفيتي وفما برشا حاجات تخلقوا اكسيتيرا اكسيتيرا مي اون رياليتي زاد فما برشا حاجه معناها فما برشا دي كومباني يستحقوا برشا بيرفورمانس يستحقوا برشا انرجي وبرشا معناها بريزونس من عند لي زيكيب الكل معناها بيان سور مش كامل انا كهو معناها فهمتني معناها منهم كان نجم نذكروا توا سي لا كومباني لا ديرنيير كومباني اللي خدمنا عليها نتاع كوفيد 19 اللي خدمناها لانسيناها من مارس فوالا بدينا نخدموا عليها من مارس دونك هذيك سي بون il faut dire que هذيك يعني peut-être انا je m'aventure là-dessus يعني c'était au même temps un challenge au même temps يعني un exercice d'agilité كبير برشا يعني il faut savoir اللي احنا البريود هذيك يعني on était زاد en transformation خاطر قاعدين نتعداو كلنا ريموت وقتها mais heureusement اللي تعدينا ريموت pour pouvoir gérer ce truc خاطر الكومباني في ما جبناهاش احنا عملناها avec des collaborateurs et on l'a proposé pour que ça soit mis en ligne le plus rapidement possible, effectivement de réaliser le site ou création de pages ou les milliers de messages qu'on recevait par jour à la BDG aux 24 heures, la création de contenu à chaque besoin, c'était vraiment تخمم توا تبرودويزي وكيفاش عشتها براسك يعني شهرين ونص هذوكم يعني ولا 3 شهور اللي قعدنا فيهم افون يعني مود ريموت وكوفيد 19 وكونفينمون وخدمه افون كليونات داخلين بعضهم صحيح معناها مومون جا اللي فيه برشا حاجات فهمت علاش كنت صعيب معاك من الاول اي صحيح فوالا معناها مومون كان ما كيفاش نفسر معناها حاجه كانت صعيبه وبرشا كيلونغروناج صحيح تقولي مش نمشي صحيح ما تعرفش الكليونات مش فاهمين رواحهم غادي لازمني نجري جماعه يعني الانفورمي لو بوبل وواحد وكذا وغاردي المين ستريم نتاعي والمشيره الاخرى قاعد نتعلم كيفاش نخدم ريموت يعني effectivement heureusement وقتها en fait باش ما نرجعوا زاد شويه بالحديث وقتها en fait احنا حتى في الاجونس حاولنا نبدلوا لو بروسيس دو ترافاي اي جات كلها معناها جات مواتيه بلوز او موان كلها مع بعضها بون قعدنا وقتها في البيريود نتاع تيست زوج اشهر الاولانيين جانفي فيفري مي اون فيت وقتها كي جات كوفيد كيما انت ذكرت كانت انترفونسيون العربيه الفصحى اي نعم كانت انترفونسيون من عندنا احنا معناها الحكايه كانت تاك تاك فيسا الحكايه صار سينو سا سوري با باسي كان جات قاعد اكثر وقت يعني سيتي كوا ميم با اون سيمين يعني كل شيء تخدم كل شيء حاضر هيا نبداو برك قبل ما تدخل بعض فوالا دونك لانسينا كل شيء وخدمنا كل شيء ميم طون لي بريسيون كانت كيما قلت انت معناها في توسكي معناها بين معناها في المومون اللي كان موجود وقتها نتاع بين كوفيد واللي كليونات اللي مازالوا داخلين بعضهم وميم طون شارج اللي سور كوفيد خاطر راهو ما نكذبوش راهو لازمك تقوم 8 تاع الصباح خاطر تو فا جيري حاجات وتخدم على حاجات وتنجم كيما كيما تنجم تكمل مطلات نتاع الصباح نورمال على الاخر ونورمال على الاخر وتخدم معناها تخدم كهو فهمتني دونك اللعبه كانت غادي كيما تقول يعني كنا عاملين كي نوع يسميه اغمي نيميريك صحيح خدمه نتاع جيش معناها ليكيبات الكل معناها كنا موجودين كافي une douzaine de personnes quand même sur اي فوالا معناها كنا وقتها بين الجيستيون تاع السيت بين الكرياسيون دو كونتوني بين كيف l'enregistrement تاع لي فوا في لي ستوديو كل شيء بين زاد كيف لا برودكسيون 2 دي سيتي كومبليكي زاد وقتها باش تحرك استوديو واحد صحيح معناها هوريزمون وقتها لو فورنيسور ولا نوتر فورنيسور كان موجود ولبى لي بيزون تاعنا والمشروع على الاخر بريكوسيون وكل شيء يعطيه الصحه يعطيه الصحه قيس بن مبروك صحيح مشروع على الاخر ديجا من اول عباد ديجا اللي عرفته زاد في من نوتر فورنيسور في كان اس دي دونك فوالا معناها كانت الخدمه ما عندكش وقت باش تضيع ما عندك خدمه توا تيكزيكوتي توا وتهبط توا دونك تاك تاك اون بليس يعني اون اتوندي لي انفورماسيون لي ميز جور وقتها شاك فوا يعني عرفت كي يبدا جرافيست قاعد يستنى جوست باش يمدوا له دي شيفر باش يحطهم باش الاخر ينجم يبيبلي باش تطيح التونسيون على الباج يطيحوا الميساجات والحكايات وهي وقتها كانت اكبر تونسيون وقتها اول ما جاتنا اول ستات نتاع لو بروميير ديسي فوالا ما لا سونساسيون معناها تصور روحك انت حسها دخلنا في ايتاب اخرى وقت تصور روحك انت تجيك انفورماسيون كيف هذيك ولازم توصلها للعباد ومعناها كيفاش ما فهمت كي تحس روحك تقول دو توت فاسون سيتي ان ديكلونشمون وقت العباد بداو يخافوا بالحق يعني فرانشمون اي بيان سور لا بارتي ايتاتيك ولا يعني اللي هين بالموضوع الكوميونيكاسيون هذاك يعني
on avait du mal ساعات on prenait l'audace et le courage ونهبطوا حاجات وحدنا على خاطر ما عادش وقت على خاطر on pouvait plus attendre et ainsi de suite et le système يعني de bureaucratie il y avait derrière يعني c'était très dur entre nous يعني créatif وعبيد ما ترقدش وتحب تخدم وتحب واحد ومن تالي كل يستناو ça prenait énormément de temps donc تزيدك ستريس هذيك فوق ستريس باسكو لازمك تقعد تستنى باش تجيك لا كونفيرماسيون صحيحه باش تنجم تعطي انفورماسيون صحيحه للعباد ما تنجمش زاد تكذب عليهم انت كي دخلت نذكر كنت يعني اكونت جونيور تذكر تو اليوم شنو بالضبط كان اليوم هيد اوف اكونت مانجمنت ابار لي بروجي الاخرين اللي اكور تيرم اللي يجيو نخدموا عليهم هذوكم لي وان شوت هذوكم لي وان شوت ديما لي مومون دو ستريس اي دو جيستيون هما يعلمونا كيفاش يعني افكتيفمون تصور اللي انا ان توكا مون افي ليكسبيريونس اللي صارت لك في الاربع سنين خلاتك تنجم تجاري بروجي يعني بالكبر والامبورطونس والريسبونسابيلتي نتاع كوفيد 19 بوانتي صحيح هو شنو انا ديما نقول كل بروجي اكيد باش تغلط فيه اكيد باش تتعلم منه بالنسبه للبروجي اللي بعده دونك ما فماش حتى مشكله باش انك تتعلم من كل اما تعرف تصلح زاد يعني فوالا بيان سور زاد معناها مش غلطت غلطه تعاودها هي بيدها في ان بروجي لازمك تحاول امام باش تاثرها باش ما تخرجش حاجه غلطه في الاخر لازمك تصلحها بالصحيح اي فوالا معناها كل بروجي يخليك تتعلم يخليك تعرف حتى توصل انك تولي تتوقع اكزاكتومون شنو باش يصير معناها تولي معناها توصل لسيغتان مومون انك تولي كي يجيك ان بريف يجيك اون دوموند يجيك تفهم من لوبجي تولي تفهم صحيح تولي تعرف اكزاكتومون شنو هي الريزولتا فينال اللي لازمها تخرج فهمتني فوالا دونك قلت لك اجا اون فا كلوتوري الديسكسيون اوتور دو سا اليوم parmi يعني لي كومباني اللي خدمتهم هذوما يمكن شنو من الحاجات اكثر اللي تعلمتهم à prendre en considération في chaque compagnie on va prendre les compagnies الكبار يعني اللي الرزين يعني حتى بعديك اللي وان شوت الخفيف ما يعطينا في الحاجات اللي فيهم برشا ريسبونسابيلتي شنو ما يمكن هكا لي دو بوين اللي انت tu vois qu'il faut toujours les avoir fait ولا les planifier ولا اللي هم بالنسبه اللي كان نحكيو في وسط لي كومباني وكل شيء جو بونس فما بوين تري امبورطون من الاول لازمك كيما في اي بروجي لازمك تفهم اكزاكتومون شنو لازمك تعمل سورتو البوزوان تاع الكليون معناها لازم تحاول تطلع اكزاكتومون شنو لازمك تخرج في الاخر هذا دان فولي بيان سور معاه كيف لا جيستيون ديكيب وانك تعرف كيف هي هذيك اوتوكا يعني لو فيت انك سامحني نقص عليك لو فيت انك تعرف ديفينير لوبجيكتيف دو بريف وانت تفهم روحكم بعديك شي لازمك ايكيب وش لازمك شي لازمك باش تخلط له البوان هذاك اي كل بروجي لازمك تحاول زاد في الاخر تطلع منه حاجات اللي لازمك تتعلمهم مع كل بروجي لازمك تتعلم معناها تحاول تديتكتي شنو الحاجات اللي تعلمتهم منه باش المره الجايه كيف تابليكيهم وتحاول تربح وقت تربح بهم وقت بيان سور فوا كي تغلط حاجه وتعرفها المره الجايه اللي خسرتني نهار ولا 3 ولا 4 المره الجايه ما عادش صحيح تولي تعرف ديريكتومون وين لازمك تمشي ما تقعدش تختار بليزيور شومان حاجه اللي يمكن زاد كيف مع يمكن من بعد البروجي نتاع كوفيد واللي داير انت قلتها لي وبرشا معناها من العباد اللي قالوا لي انه وقت اللي تخدم برشا في ان غران بروجي سي فري لازمك تبدا ديما عندك الانرجي لازم ديما عندك السوفر باش ديما تقعد موجود مي راه ما فيها باس زاد كان تاخذ ريكول صغير ترتاح صحيت راهو معناها فرانشمون الراحه راهي تعطي برشا انرجي جديده تعطي برشا روح جديده وتخليك تخمم اوترومون كيفاش قاعد تخمم فوالا جست نرجع على هذا راهو السيد هذا غريب ياكل ريحه باش ياخذ كونش دونك ايفيكتيفمون فهمت علاش قيمه الراحه مهمه برشا الخدمه لازم تخدم 100% وكي ترتاح زاد ماذا بيك ترتاح 100%. ميرسي علي. نيكست تايم ان شاء الله تاخذ بلاصه يمين. لا نعمل بويل ستوري. علاش لا. ميرسي. ميرسي بوكو. ا بيانتو.